أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. ماشاء اللہ، آپ کے سامنے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 54 سے لے کر 58 تک تلاوت کی ہے. آپ کے سامنے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 54 سے لے کر 58 تک تلاوت کی ہے. یا ایہا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونہ. اکثر یہ بتاتا رہتا ہوں کہ حمزہ جب ساکن ہوتا ہے تو جھٹکے سے ادا ہوتا ہے. جب حمزہ ساکن ہوتا ہے تو اکثر لوگ اس کو صحیح ادا نہیں کرتے. کیسا پڑھتے ہیں؟ فسوف یأتی اللہ. یأتی اللہ نہیں پڑھنا، یا کو یا حمزہ زبر یا اس طرح ہی جھٹکا دینا ہے. فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. اکثر لوگ مد متصل کی مقدار پوری نہیں کرتے، لومۃ لائم کر لیتے ہیں. لومۃ لائم
کیونکہ اس کا دوسرا نام ہے واجب. واجب اس کو اس واسطے کہتے ہیں کہ اس کا ترک یعنی چھوڑنا کسی روایت میں جائز نہیں ہے. لومۃ لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. انما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.